السلام عليكم. اليوم يوم عصيدة والجو ربي يبارك، وفي نفس الوقت قريبتي تلبيسة بنتها فبنديروا لها صلايط، قلت حنستخدم فيهم المنتج الجديد من ديكا كيلا تبارك الرحمن عليها 6 بيت بالشحن، الكمية تقريبا بتاع 70 نفر. واول سلطة حنديروها سلطة مشوية، وطبعا السلايط كلهم كانوا من اختيارها. حنكتب لكم الكمية في التعليقات بتاع 70 نفر قديش تبوا كيلو من كل حاجة. والسلطة اللي بعدها طلبت سلطة الملوك، حتى هي التتبيلة بتاعها لازم تتحرك كويس فدرتها في 6 البيت. بالنسبة للسلايط البنات انا ما نخدمش فيهم، ولكن الصاحبات القراب والعزاز على قلبي مجرد نقيموا عليهم الحمل في حاجة. وثالث سلطة كانت البابا غنوج، الباذنجان المشوي والفلفل المشوي والمعدنوس والطحينه، باقي المكونات السايله متاعها والابن فيها، والاحلى لما تكون التومه والفلفل مشويات فوق الغاز. ضربناها بال hand blender باش تولي كلها هيك mix مع بعضها. كل معداتي من ماكينات الشحن من ديكا كيلا. وجا وقت التزيين زيناهم على السريع، هادو السلايط واتيات وقلنا خلينا نسقدوهم لها بكري، حطوا في الثلاجة وهم مزينات وما يصير لهم حتى حاجة باذن الله. طيبت الغداء